تفرغ شخصيتان في الشوط الثاني. أضاف سيرخيو راموس الهدف الثالث لباريس سان جيرمان عند الدقيقة 54 أو 53 بعد استغلال تمريرة متقنة من مجهود الفردي رائع لكيليان مبابي، لكن فريق بروسيا مونشنجلادباخ سرعان ما تدارك الأمر معادلا النتيجة في الدقيقة 57 عبر لاعبي الكوري الجنوبي نونسو تشونغ قبل أن يمنح مبابي الهدف الرابع